سابق انذار، كتاب جديد ومهم جدا لشخصيه عظيمه في حقيقه الامر، يعني واحده من اجمل الستات واللي انا بحبها شخصيا، وهي ست فاضله جدا جدا جدا، واعمالها الخيريه كبيره جدا ومحبه للحياه، الاستاذه انيسه حسونه. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا بيكي، ربنا يخليكي. ووحشتيني والله انتوا وانا كمان. مبسوطه جدا ان انا بعد 15 يوم يعني ارجع تبقي انت ضيفه عندنا. ربنا ده يخليكي. يعني حاجه انا ما انا كمان والله مبسوطه جدا. اهلا وسهلا يعني انت وسهير مكانتكم كبيره. طبعا حبيبتي. وبنجد تحيه لكل المشاهدين. الاستاذه انيسه حسونه امراه اضافت للوجود وجود. الكتاب اللي انت عملتيه قد كده تجربه رائعه، مش بس للمحاربات لمرض السرطان ولكن لاي حد فينا، وخاصه في اللي احنا فيه دلوقتي. احنا بدون سابق انذار في ازمه ووباء كورونا. صح. انت دلوقتي واحنا في ظل الكورونا، وانت الازمه اللي انت مريتي بيها ورحمه ربنا والحب والدعم، يعني احساسك ايه دلوقتي؟ يعني لو انت هتكتبي دلوقتي هتضيفي ايه على الكتاب؟ سؤال سوري ما خطرش على بالي. يعني لو هضيف ان انا بحمد ربنا ان سنوات السرطان اللي قبل كده ما كانش فيها الكورونا. لان مش عشان المرض، لا، علشان علاقتك بولادك، باهلك، باصحابك. اكيد السنه دي اثرت علينا سلبا في علاقتنا مع اللي بنحبهم. وانا دايما في مرضي لغايه دلوقتي بحس ان من اهم الحاجات هو علاقتك بالقريبين منك. فدي كانت هتأثر. كانت هتأثر. يعني أنا خدت ال4 سنين الأولين أقدر أشوف إخواتي وولادي وأحفادي والناس اللي بحبهم كلهم. دلوقتي اقتصرت المعرفة اللصيقة دي أو تبادل الزيارات اللصيق ده مع اللي ساكنين معاكي، يعني فوقك تحتك، اللي هم بناتي الاثنين يعني وولادهم. فنعمة من عند ربنا. يعني الواحد دايما لما بتحصل حاجة يقول لك لو علمت من الغيب لاخترت من الواقع. لأن أنا ما كنتش هستحمل الصمود ده وانا بطولي. طب انا عايزه اخش شويه اللي قبل كده بدون سابق انذار. لما فكرتي انك تكتبي الكتاب كنت عايزه تقولي للناس عن ما تاخدوش الحياه فور جرانتد، يعني ما تعتمدوش انكم كل يوم بتصحوا، كل يوم بتلبسوا، كل يوم بتنزلوا، لا ممكن في حاجه تقوم خبطكوا على دماغكم وترجعوا تاني، ولا كان ايه؟ بصي، جزء منها كده، بس هي الحقيقه لما ابتدت انا طول عمري بكتب مقالات وحاجات في موضوعات مختلفه. اللي شجعني ان انا لما رجعت من الرحله، وكانت رحله صعبه قوي والعلاج صعب جدا، ورجعت منهاره تماما، يعني نفسيا كنت منهاره ان انا مش دي هي نفس انيسه. يعني اللي شجعني ان انا كنت مش عارفه اروح فين. عارفه لما نقول بالعربي كده اروح اعمل ايه واروح فين يعني. بالزبط. فابتدوا بناتي الاثنين يشجعوني طب ان انا اكتب. فابتديت كده ان انا بكتب بالليل، بدل وانا قاعده اعيط لوحدي عشان ما اقولش لحد، ابتدي اكتب حاجات قبل ما انساها. الكتابه علاج في حد ذاتها. وقلت لو والله لما خلص الكتاب ده وانا بصيت فيه واديته لناس بتفهم تبص فيه، ان طلع مش مهم ما انشروش. بس اللي شجعني بنتي الصغيره قالت لي ممكن حضرتك تساعدي حد تاني أكيد عنده المرض ده ومش قادر يفصح للي حواليه، فجايز ده يشجعهم انهم يقولوا لا انا تعبانه، انا عندي كذا. وسمعت بعد كده ان قصص كتيره جدا الستات للاسف نتيجه لثقافه معينه اللي هي تخاف تقول علشان الزوج يعني لما يبقى فاهمه معلش يعني مش بيعتبر ان ده عبء عليه، عبء او ويرميها ويقرر. وكمان ان دي حاجه في انوثه المراه. الحياه بتبدا من المرض، بتقف على المرض، ولا بتبدا من لحظه المرض؟ لا، هي واخده من الجانبين. يعني انت، يعني انا كنت عايشه اللي هو كل اللي بتمناه حصل، وولادي وبيجي لي دلوقتي احفاد فما كانش يخطر على بالي. كنت اسمع عن السرطان وطبعا يا حرام وتعاطف جدا وكل حاجه، بس مش هيحصل لي انا، بعيد عنك. ليه؟ لان فعلا وانا سالت ستات كتير، اول ما بيحصل لك بيبقى اول حاجه تقوليها ليه؟
هو انا عملت ايه؟ يعني الستات بياخدوها هو ده عقاب على حاجه انا اخطأت فيها، هو ربنا مش راضي عني. لكن في نفس الوقت انا اتعلمت حاجه برضو، ان الاولويات بتاعه الحياه مختلفه. ايه بقى؟ يعني بصي هقول لك حاجه، الستات انا ادعي يعني ان معظم الستات انت عندك اولويات دايما اهم من نفسك. ولادك، ولادي، دروسهم، مشاورهم، نروح فين، نيجي منين، حد حضر معاهم، حد اصحابك كمان، لو اصحابك قريبين منك وكلمتك في نص الليل تنزلي وتجي لها بالظبط، صح. اللي هو وبعدين طب والحاجات اللي بتحبيها لما افضى، يعني عايزه اروح فيلم، عايزه اروح ما اعرفش ايه، عايزه اقعد ما اكلمش حد، عايزه اقعد رايقه. ما ساعات الواحد ما اعرفش، ناس كتير اكيد بيجي لهم الاحساس اللي هو سيبوني في حالي، انا عايزه اقفل الدولاب وكانكم مش شايفيني من كتر الام بتشيل هموم مستمره. فجأة بتبقى عايزه الدعم ده كله. ايوه، النعمه اللي تمردت عليها هي محتاجاها، او القرار اللي كانت لا عايزه انت تاخده. فجاه بتقولي طب أنا ما فين؟ انا مش ضامنه بكره، هل انا مثلا كان في حاجات نفسي اعملها وما عملتهاش وقلت لما افضى، لما يجي وقت. كلنا بنقول كده. بتدركي بقى لا في حاجات، يعني كلنا بنحب ولادنا وبنقضي معاهم اكبر طبعا. وقت ممكن، هم حياتنا. لكن ساعات هم حياتنا، هم جوهر حياتنا. ساعات بتبقي انت عايزه ترتاحي، تعبتي، عايزه مساحه لنفسك، عايزه تاخديهم في حضنك. انا اول حاجه جت في بالي اول ما الدكتور عارفه قال لي، وفضلت الواحد بيفضل على بال ما يستوعب كده، لا مش مصدق، استغفر الله العظيم يعني. لا ومش اول مصدق. ما بيسمع الخبر بيقول لك انا هموت بكره. لا وليه؟ فكل اللي فكرت فيه هو انا حضنتهم كفايه؟ هو انا بستهم؟ انا من النوع اللي يعني كلنا متشعلقين قوي باولادنا. حضنتهم كفايه؟ بستهم كفايه؟ هل احفادي دول اللي عندهم سنه وهيعرفوا انا مين اساسا؟ كان من ضمن برضو اسباب الكتاب قلت يمكن هم يعرفوا حاجه عن جدتهم وقد ايه كانت بتحبهم. فبتبتدي الجزء بقى الثاني يا سهير اللي انت بتقولي عليه. لا في اولويات، في حاجات ما خدتيش بالك منها، حاجات عبيطه. يعني انا مثلا بحب الذره المشي فعلا، بس عمري ما بقف واقعد اقول المره الجايه نفسك في بتاع ده عود ذره مشوي، نفسك في كوبايه قرفه باللبن كده، وما وراكيش حاجه، ولا وراكي تنزلي الشغل، ولا وراكي مواعيد، ومش شايله هم الدايت. عايزه تتفرجي على فيلم بهدوء، عايزه تقري كتاب. الحاجات دي كلنا مأجلينها. بتدركي بقى ساعتها، بس طبعا ده بعد ما تفوت فتره الانكار بتاعت مش انا هيطلع في حاجه غلط. واحساسك اللي هي وانت ماشيه في الشارع، هو الناس عاديين كده ماشيين في الشارع وانا مثلا بموت ما حدش مدرك. لا طبعا بتشقلب العلم بالمرض ده، ثم ادراكه، ثم تشوفي تاثيره عليكي، والشعر اللي بيقع والايدين اللي بتضعف وكل حاجه، تبتدي تدركي محدش يقدر يتعاطف قد اللي بيصيبه المرض. يعني انا يعني بقيت بضعف قدام اي قصه تتحكي لي. وفي حادثه معينه حصلت معايا اثرت فيا قوي. في الاول كنت تعبانه قوي، واروح المستشفى واعمل الكشوفات وارجع، واللي هو مش طايقه. عارفه الواحد كمان كرامته بتبقى وجعاه، فلما حد يفضل يقول يا عيني عارفه تصعب عليكي نفسك. فواحد زميل زوجي من بعيد قال له انا بنته الوحيده عندها سرطان وعندها حاجه و20 سنه، وهي شافتني ونفسها تتكلم معايا. فانا قلت له حاضر، بس اول ما تحسن عشان ما يبقاش شكلي قدامها كده. سبحان الله، رايحه المستشفى اعمل كشف تاني، وانا قاعده والله على الكرسي لقيت واحد ما اعرفوش جاي يقول لي حياتك فلانه؟ فقلت له قال لي انا فلان اللي بنتي ما اعرفش. قلت له انا اسفه قوي ان انا اتاخرت عليها وما اعرفش. قال لي طب هي فوق في الرعايه المركزه وتعبانه قوي ومش راضيه تاكل ولا تشرب، لو حضرتك طلعت لها. قلت له فورا. رحت لاغيه الميعاد وقلت لجوزي وطلعنا احنا الاثنين. طبعا ما رضوش يدخلونا في الرعايه المركزه، فيعني الاب قال لهم دي فلانه وما اعرفش. المهم دخلت، قال لي انا هوريكي عشان تصدقي. عارفه الستاير اللي بتفرق دي في الرعايه المركزه؟ فهو فتح الستاره وانا واقفه وراها، قال لها يا فلانه هو انت تتبسطي لو شفتي مين كنت موصياني عايزه تشوفي؟ فقالت له
انيسه حسونه والله العظيم الدموع نزلت وشلنا الستاره. فقلت لها يا حبيبتي انت شكلك زي الفل، ما بتاكليش ليه؟ وقعدنا نرغي وبوست ايديها وما اعرفش ايه والحاجات دي كلها. كنتي سبب في بصي لا السهير مش حالة كده، الدعم دي. هي قالت لي هتجيلي تاني، قلت لها الاسبوع الجاي وانا جايه الكشف. سبحان الله واحنا رايحين مستشفى فبقول لجوزي ما تنساش والنبي يا شريف البنت اللي هي كانت قايله، قال لي البنت توفت بعد زيارتك بيومين. فقعدت اقول ده من نعمه ربنا انه خلاني عارفه بتدركي قد ايه الناس بتبقى محتاجه لشويه حنيه وطبطبه. جبر الخواطر جدا جدا، جبر الخواطر ده جبر الخواطر حاجه ده نعمة. خطيره. طيب انت جالك جبر خواطر من ناس كتير جدا جدا، اخرهم حرم الرئيس لما قالت انها من الكتب المهمه اللي هي بتقراها الكتاب بتاع حضرتك، عمل لك ايه؟ بصي انا كنت البرنامج شغال وانا قاعده في كرسيه كده وماده رجليا وجوزي قاعد معايا، فسمع بقى ان هي بتقول مش عارفه احسان عبد القدوس ونجيب محفوظ وكده، فبقول والله كلها كتب ناس انا قريت لهم. وبعدين قالت وفي الحاجات الحديثه برضو طبعا ما خطرش على بالي اطلاقا كتاب بدون سابق انذار، عارفه فانا عدلت نفسي في الكرسي كده بتاع فلانه والله، عارفه اللي هو جالي حاله شوك. ليه ازاي ازاي مفيش صله اطلاقا يعني، ولا مفيش بينا اي صله لانه انساني مش يمكن رد الجبر الخواطر اللي والله عايزه اقول لك ان انا تاثرت جدا جدا. تاني يوم كنت داخله عندي يعني جلسه علاج كيماوي، عارفه لما هي قالت كده زي ما يكون حد طبطب على كتفك وحد كمان ما تعرفيهوش شخصيا، ما فيش بينك وبينه حاجه، وانتي كمان في حاجه في والله فضلت قاعده وشريف عمال يقول لي ايوه يا ماما ايوه يا حبيبتي معلش، عارفه اللي هو نقيتيني من وسط كل الناس دي وانتي ما تعرفيش اساسا ده هيأثر فيا ازاي. فده جبر يعني ده يعني عارفه الناس عاده برضو بتجامل ناس تعرفها او يعني هي مش مجبره. لا بصي انا كنت عماله اتفرج على البرنامج واقول والله كلام جميل والناس كلها اتبسطت من البرنامج، بس كانت مفاجاه عارفه لا تصدق يعني من ربنا ان اللي انت عملتيه لناس كتير بيترد لك في حاجات لطيفه زي اللمسه دي. طب حضرتك قلتي على استاذ شريف، انا عايزه احييه تحيه خاصه جدا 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 طبعا لان هو كان سبب رئيسي ان انت تنتصري في هذه المعركه. ايوه هو سندني يعني طول الوقت، وحتى انا كتبت ولما بتكلم بزوجك لان هو لم يتخلى عن الامل ابدا، وكل حاجه يقول لي هتقدري. فحتى اليومين دول كنت يعني بغلس عليه بهزار يعني من مده لما اكتشفنا ان هو رجالك السرطان رجالي للمره الثالثه، فقلت له اهو يا شريف، فقال لي مش مهم ملوش دعوه هو ماشي في طريق، بس انت هتنتصري يا رب يا رب. انا عايزه اسالك سؤال ان شاء الله. اول مره وانتصرتي عليه، تاني مره، تالت مرة بيعمل ايه في النفسية لما بتعرفي ان هو بيرجع مرة تانية؟ هل القوة بتفضل زي ما هي ولا شوية بتقولي انا تعبت؟ انا تعبت يعني وده حقيقي. يعني لما طلع الكشف وانا ما كنتش بكشف عشان اشوف، انا فاكرة الكشف عادي يعني، ولقيت رقم خرافي لم يسبق له مثيل اللي هو اللي بيسموها دلالات الاورام، اللي هي انا لما كنت عيانه اول واحده هو مثلا المفروض يبقى اقل من 35 عيانه اول مره وقال لي ده رقم عالي جدا، كانت 200 حاجه و60 لما عملت العمليه، واللي بعدها كانت برضو 200 لما رجع تاني. المره دي الظاهر الدكاتره زيي برضو ما صدقوش، قال لك لا ده تاثير الدواء الجديد اللي بتاخديه فبيعمل مش عارفه اصلا بيعمل ايه في الكبد وبيعمل ايه في الكلى، عارفه اتشركت تمام. فيمكن الدلالات الاورام بتزيد كده لغايه ما وصلت 900 وحاجه، فقال لك لا. فانا صدمت كمان، طب وانتوا سبتوني يعني ليه كل الوقت سبتوني ازاي كده يعني فالصدمه كانت لا اللي هو طب وعايزيني اعمل ايه دلوقتي؟ يعني اعمل ايه؟ لدرجه ان انا لما اخر مره قبل ما ابتدي العلاج ده على طول قلت لهم يعني انا عايزه جواب مباشر،
هو في فايده من اللي انا بعمله ده؟ ما هو العلاج ده عذاب برضو، يعني عارفه، تحاليل وبتاع وكيمو. طبعا، والكيمو بيعمل لك ساعات، يعني في الناس اللي يعني حظهم مش قوي زي، يعمل لك رد فعل يغمى عليكي في السيشن فقعدت قلت له من فضلك حياتك قول لي، هل اللي انا بعمله ده له فايده ولا ملوش فايده؟ اذا كان ملوش فايده يبقى استمر، يعني خلاص، ما انا شكلي كويس اهو، عايشه كويس. قال لا قال لي لا، اصل انت لو ما خدتيش الجلسات هيبقى الالم، انت مش حاسه بيه دلوقتي، هيبقى الالم غير محتمل. لا انت ان شاء الله اقوى ان شاء الله، زي ما نجيتي وربنا نجاكي برحمته ان شاء الله، والحب والدعم وموضوع الناس في الاولى والله والثانيه هينجيكي في الثالثه ان شاء الله. اصلا انا بس والله. انا عايزه اقول لك حاجه، فكره انك تبقي محاربه، مش عارفه، قولي، لا قولي. حاسه ان يعني انت هتبقي احسن، اقوى، بصي من نوع ناس كتير. انا اسفه. لا بس انا ما انا برضو بفكر في نفس الافكار. انا بس بدعي بحاجه واحده. كانت والدتي الله يرحمها، يعني لما تعبت وراحت المستشفى كان حاجه تانية خالص يعني، فمسكت ايد جوزي وقالت له، هي كانت طبيبه، قالت له ما تسيبونيش اتبهدل. وانا ساعتها ما فهم، يعني دلوقتي لا ان شاء الله مفيده. لا دلوقتي مشكلتي ان انا بحبك جدا، فانا بالنسبه والله لي وأنا الحوار كمان. ده تقيل جدا بصي، عليا. انا بقول كده لهم انا دلوقتي، مش قاعده على الهوا، انا ربنا- ببقى قاعده معاكي يعني، ربنا فانا يخليكي. بالنسبه لي بيبقى صعب. لا بس كلامك صح. انا بقول لاولادي ولبناتي وجوزي دلوقتي، بقول لهم ما تسيبونيش اتبهدل، لا يعني ما يكونش شاء فيه، لا الله. عارفه في ناس ساعات لا هنحطك على حاجات، هنعملك على حاجات، انا بيصعب عليا كده، عارفه ازاي. وبعدين انا عايزه احفادي لانهم صغنطاطين قوي انهم يفتكروني وانا مبتسمه، مش عايزه يشوفوا تتال اللي هي كانت مش بتعيط. هيشوفوكي ابدا منكسره يا رب طول الوقت، هتبقي دعواتكم مشرقة. والله. لا ان شاء الله باذن الله ورحمه ربنا وكرمه معاكي ان شاء الله في المرتين اللي فاتوا هيتكرروا يا رب. وهتشوفي ان شاء الله معجزه من معجزاته، وانت زي الفل ومشرقه دايما، بصي، وبتشتغلي 24 ساعه وطاقه حلوه وايجابيه. على فكره لما بتعملي حاجه انت علاج بتحبيها بالظبط. ده علاج ليكي. انا ده انا ما حقيقة. كنتش هقبل المهمه دي بتاعت مستشفى اللي انا ماسكاها، لكن عارفه لما بشوف انت ان انا مستشفى بساعد الناس. لما بساعد اطفال واشوفهم اهلهم خارجين شايلينهم مبسوطين بيهم، وخفيف. بقول ده ربنا بيخفف من ذنوبي. لا لا بالعكس، ربنا مسخرك للناس دي، ما فيهاش حاجه اسمها يعمل من ذنوبك دي، هو مسخرك للناس عشان عارف يا ان رب. انت اهل لها، وعلى قد ما بيجيب لك المحنه بيجيب لك معاها محنه. بصي انا والمحنة دي عطاء للآخرين عايزه اوصي الناس كمان. على حاجه بس، اللي عنده حد في عيلته وخصوصا السيدات عنده سرطان، ربنا مثلا مقدره يتعالج خلاص وبياخد كل حاجه، الحنيه بس، الحنيه الحب والطبطبه، والدعم. لان عارفه لما بتفوت كذا سنه والستات عامه اكثر حساسيه في المشاعر، فيتهيأ لهم ان اللي حواليهم دول نسيوا انهم عيانين. الطبطبه دي ما بتكلفش حاجه، جبر الخاطر يعني صدقه ايوه وعباده الكلمه على الطيبه فكره، مش بس صدقه. عباده. اولا الخاطر احنا عبادة. عمرنا عمرنا ما هننسى. ثانيا انت مش بس عملتي الناس، انت عملتي مستشفى اكبر منها بكتير جدا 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 مع الدكتور مجدي يعقوب، وكنتي من الناس الكبيره اللي عملت مستشفى معاه. بعد كده عملتي مستشفى الناس، كتاباتك انت على طول موجوده. ما انا ساعات الولاد لا يضحكوا يعني عليا ويقولوا اصل مامي بتستعبط، يعني بتستعبط ان عندها كانسر، يعني بتتصرف يعني عادي وانت يعني. انت على طول شيك وعلى طول موجوده وعلى طول الحمد لله. يعني انا في الفتره دي كلها طول الوقت شايفاكي
صحتك كويسه لا، وبطمن عليكي انت ربنا يخليكي. انت هيرو لناس كتير، مش بس لمحاربات السرطان. والله ده لناس يبقى كتيرة جداً. نعمه كبيره جدا يعني من عند ربنا. انا ما تصوريش لما حد يقول لا شفناكي وكلامك كان كويس وما اعرفش جداً. بحس ان دي نعمه، يعني ان الناس تحبك دي نعمه كبيره جدا. طيب جداً. لما نرجعك تاني الحقيقة. للكتاب، لما بالظبط. بتقري الكتاب كويس، في حاجات معينه بتقفي عندها وتقولي انا هقوم إيه ده؟ اطبطب عليك يا مفيد. انا بالنسبه لي ما ده من تشيليش همي. اصعب الحوارات بصي، يعني. لا يا حبيبتي، بصي انا مؤمنه ان كل حاجه مكتوبه، وسوري يا سهير ان انا قطعتك، ان اللي عنده كانسر انا بقول لكل الناس اللي زيي عيشي كل يوم كانه يوم جديد منفصل. بالظبط. صحتك كويسه الحمد لله. الف حمد وشكر، صحتك وحشه ان شاء الله بكره يطلع احسن. والف حمد وشكر برضه. لما بترجعي لكتاب آه. وتقري، ايه اللي بيستوقفك تقولي يا هو انا يعني ده حصل ازاي، آه. وانا عديت بيه ازاي، ويعني ايه اكتر حاجه بتقفي عندها ويجيلك الاحساس ده؟ بصي انا عديت، يعني لما بقرا الكتاب امبارح عشان عارفه ان انا جايه لكم فقلت انا هبص فيه تاني، فانا ببص فيه تاني بقول بالظبط زي ما انت بتقولي مين دي وازاي، لان عارفه قد كده الحوادث كانت متلاحقه، وقد كده الكلام اللي سمعته كتير كان قاسي، عارفه بره خصوصا. هنا الدكتور بتاعي على طول انت زي الفل، فمره قلت له لما انا زي الفل، امال مين الناس اللي بتموت ويكتبوا عنها في الجرايد يقول لك بعد صراع طويل مع المرض؟ قال لي لا ممكن يكون حاجه تانية. قلت له لا، هو صراع طويل مع المرض ده هو بتاع السرطان. هو راجل رائع الدكتور بتاعي. فهم بذمتك تامر النحاس ده حبيبي ده تامر. تامر يا دكتور. ما هم اول ما ادخل مبتسم ساعات اقول له هو حياتك دي عياده مثلا انف واذن وحنجره، يعني مبتسم كده على طول على اساس ايه؟ هو مبتسم، هو عنده طاقه ايجابيه غير طبيعيه. هو شايف ان كل حاجه احنا ممكن نعملها واي حاجه ممكن نخش فيها وهتبقى كويسه. بس انا اخر مره قلت له بقى الكلام ده، قلت له ونبي يا دكتور تامر المره دي واجهني بالحقيقه في ساكت كده، قلت له افرض يا اخي عندي حاجه عايزه اعملها، عايزه الحق اعملها. لي لما تخلصي بقى العلاج هنكتشف اذا كنتي بعد كده خفيتي. قلت له لا خلاص كفايه كده، هو امير الامه رائع. لا يعني الدكتور تامر بابتسامته وبعلمه بالقبول كده من عند ربنا اللي عنده ده، ربنا فعلا خلقه لمهنته دي علشان مهنه صعبه مجال بشر كتيره جدا، صح. ملاذ لبشر كتيره جدا. اللي انا عايزه بس اقوله في الثالثه بالظبط وهتشوفي ربنا هيرضيكي ان شاء الله. انا مش عايزه اتبهدل بس انت عمرك ما هتتبهدلي من فضلك، بلاش تقولي لا يعني عارفه هتكرمي لان انت ربنا اكرمك. وموصيهم والله ولادي قلت لهم ما حدش هيحط لي حاجات لو شلتوها ارتاح وانتوا ترتاحوا. انا سوري ان انا اقول كده، ربنا يسامحني، يعني ان انا مره لما كنت بعمل العمليه الاولانيه بره ندهت بنتي وقلت لها روحي اسالي، عشان ما اقدرش اقول لشريف كده، روحي اسالي هل هم عندهم هنا انهم بيعملوا حكايه الموت الرحيم دي، انهم يدوني حاجه. فقالت لي لا يا مامي. قلت لها كنت ما بنامش والام فظيعه ومش ربنا نجاكي وعداكي منها الحمد لله. هتعدي ان شاء الله باذن بصي الله. الحمد لله. قوه الالم بيجي من رحمه بعد كده ربنا. طيب بس الناس تاخد بالها من امهاتها وزوجاتها لو كان عندهم حاجه زي كده. الحضن ده بتاع سلامتك يا حبيبتي. لا الدعم والابتسامه قوي والله يا سهير قوي. انا هاجي احضنك واقول لك سلامتك. تعالي انا بقعد اقول للاولاد ما حدش جاي الصبح يقول لي خايفين. بص بقى ما كورونا دي من مساوئها خايفين عليكي. احنا خايفين نيجي جنبك، ما خايفين عليكي. ما انا بنتي قاعده معايا بره فعماله تقول لي يا مامي ابعدي شويه اعملي ما اعرفش. انيسه داخله بالكمامه ما سابتهاش بالظبط من اول ما دخلت وهي وانا اقول لها خليكي بالكمامه لغايه ما نبتدي الحوار. انا عايزه اقول لك انا بحبك جدا، عايزه اقول لك انك ان شاء الله ربنا من القلب للقلب والله ان شاء الله هتبقي زي الفل
وخليكي مؤمنه بربنا. طبعا طبعا، وانا عايزه كل الناس اللي عيانين زيي يتفائلوا، محدش عارف بكره في ان شاء الله ايه. تفائلوا وانا بالخير. بعتذر بس انا هي لا يا بس حبيبتي، مجرد لا يا حبيبتي، ده انا يعني واخده الدوز بتاع غصب عنك. مش هدمع، أيوة. مش هعمل، أنا اللي غلطانة. قبل ما اجي وجايه مرحه ولسه مرحه برضه. ان شاء الله تفضلي ربنا بي روح مشرقه ومتفائله وتفائلوا ربنا بالخير يخليكي يا تجدوها مع اروع اليقين بالله، وان شاء الله دايما في احسن رحمه من ربنا طبعا لحضرتك طبعا ولكل طبعا المحاربات طبعا طبعا ولكل مريض يا رب الشفاء انا لمن انا يحتاجه متشكره إن شاء بجد الله. جدا، احنا اللي يعني متشكرين بجد جداً مبسوطه، وعايزاكم مره تجيبوني بقى في محادثات اللي هي عاديه كده، حاضر، اللي بتاعت هي ستات ورجالة. ايوه عملوا ونفصل ايه الدنيا. الموضوع. انت عارفه ان انا تنوريني. مره بعد زمان اول الكتاب كنت بتكلم على طول على شريف يعني ودعمه ليا وكده، شخص ففي رائع نادي الجزيره بعدي الممر ده بتاع العربيات، فلقيت واحده من بعيد بتقول لي مدام انيسه، فقلت لها طب انا قلت بس اسلم عليكي، بس عايزه اسالك اخبار الاستاذ شريف ايه؟ الاستاذ شريف متاح. انا قلت له انت عندك طابور مستني اول ما انا علشان العطاء والشخصيه الرائعه. والله هو امير الامراء، الفياضه بالعطاء والمشاعر والحب والدعم والاخلاص لحضرتك، وهو كده شخص محترم، ده مش بيتكرر كتير. لا الحمد لله، بنشكرك جدا ان انت جيتي مخصوص عشان خاطر نلتقي بيكي، وانا مبسوطه انا شفتك، بشكر حضرتك جدا جدا جدا. انا اللي متشكره، ولولا ان الوقت كنت قلت لك تفضلي موجوده معانا ومنورانا، بس نعم. كفايه كده عليكي، حلقة طويلة. روحي بقى كده خلاص. بشكرك ميرسي استاذه جدا. انيسه حسون، ميرسي جدا. وبدون سابق انذار اعتقد انه كتاب ملهم جدا، محتاجين ان احنا نقراه عشان مش بس نتعلم ان احنا نواجه المرض ازاي، لا نتعلم الحياه بعد ما بتكتشف انك انت ممكن تكون اهملت حاجات كتيره محتاج تعمل فيها ايه. بشكركم، وبعد الفاصل مطبخنا ان شاء الله.